السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. احنا دلوقتي كده هنعمل معانا الشطه الزيت بتاعه المحلات. طبعا الناس كلها بتحب جدا الشطه الزيت ديت، وفي ناس بتروح لها مخصوص محلات الكشري علشان خاطر بتحب تاكل الكشري بتاعها بالشطه الزيت. اول حاجه يا نوات احنا عملنا الزيت بتاعنا في قلب الطاسه او قلب طبق، اي حاجه اللي تحبيه. هنبتدي ان احنا نضيف الشطه بتاعتنا بالطريقه دي، وهنبتدي ان احنا نحمرها بالطريقه دي كده اهو. اول ما نحس ان ريحتها طلعت معانا هننزل على طول بقرنين فلفل حار برضو بالطريقه دي. طبعا يا جماعه بجد اللي عنده حساسيه على صدره او صدره بيوجعه ما انصحوش خالص يعملها، لانها بجد الريحه بتبقى صعبه جدا، بس بتبقى بجد روعه. هنزود كمان شويه زيت، عايزين نهدي النار شويه، وهنا هنروح نازلين دي كمان طماطميه مقطعه ده برضو للي حابب. الطماطميه المقطعه دي زي ما انتم عارفين ان برضو في قلب الكشري بيبقى فيه طماطم مقطعه بالطريقه دي. طبعا نفضل نقلب فيها لغايه لما نحس ان الفلفل كمان داب معانا واتهرى شويه، بس فعلا بجد ريحتها روعه جدا. الناس بقى طبعا اللي بتحب الكشري زي حالاتنا احنا كده اهو بالطريقه دي كده اهوت. وهنا دلوقتي هننزل بالبهارات بتاعتنا، عباره عن كمون وشويه كزبره وكمان سنه ملح. هنبتدي ان احنا نقلبها بالطريقه دي، هي ما بتاخدش معانا وقت خالص. وهنا هو بقى الدقه بتاعتنا. الدقه دي تقريبا احنا كنا عاملين لها حلقه لوحديها. هنحط شويه من الدقه بتاعتنا، هنستنى بس شويه لغايه لما نلاقي الزيت بتاعنا. شايفين؟ تخيلوا بقى بجد الطعم بتاعها. حابه طبعا تزودوا الزيت مفيش اي مشكله خالص، تقدروا انكم تزودوه، بس انا بالنسبه لي كميه الزيت كده حلوه جدا. هنسيبها بقى كده شويه على النار لغايه لما نحس ان الزيت كله طلع كده لفوق، والشطه بتاعتنا نزلت كل الحرقان بتاعها في قلب الزيت. حابه بقى اللي انت تصفيها الزيت لوحده والشطه لوحديها مفيش اي مشكله. حابه تخليها بالطريقه دي وتاخدي منها برضو مفيش اي مشكله. انا بالنسبه لي طبعا ما بحبش ان احط لها صلصه الطماطم، لان في عند بتوع الكشري ما بيحطوش صلصه طماطم خالص. هي دي اللون بتاع الشطه، بتبقى اللون بالطريقه دي كده اهوت. طبعا بيخلوها لغايه لما تنزل كل العصاره بتاعتها اللي هي بتاعت الفلفل وبتاعت الشطه. حابه تعمليها فلفل بس مفيش اي مشكله، حابه تعمليها شطه بس بتبقى حلوه جدا. طبعا زي ما انتم شايفين كده خلاص اهي الزيت بتاعنا كله طلع على الوش. هنبتدي بقى ان احنا نحطه في قلب طبق او قلب برطمان او اي حاجه. وادي اهي شايفين الشطه الزيت بتاعتنا عامله ازاي؟ بجد تحفه جدا. حابه تاخدي كده اهوت مفيش اي مشكله، حابه تخليها زي ما هي تخلي الزيت لوحده والشطه لوحديها برضو مفيش اي مشكله، بس بجد روعه جدا جدا جدا. اللي وصل بقى معايا لغايه هنا ما ينساش يعمل لي لايك واشتراك، واللي مش مشترك عندي يشترك، ده طبعا فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.